هل صحيح إنه نحن ما لنا سيطرة على عاداتنا وإنه عاداتنا هي اللي مسيطرة علينا؟ بناء عادات إيجابية وكيف منتخلص من العادات السلبية ومنبدلها بعادات إيجابية هو موضوع حلقتنا اليوم. يومكم سعيد، يا رب تكونوا بخير. خلونا نبلش. هلأ أول شيء لازم نعرف إنه لحتى نقدر نبني عادة لازم يكون 3 شغلات متوفرين عنا اللي هن المعرفة والمهارة والرغبة. شو يعني؟ المعرفة هي إني أعرف شو بدي أعمل وليش بدي أعمل هالشي. المهارة هي إني أعرف الطريقة اللي بينعمل فيها هذا الشي. أما الرغبة فإنه يكون عندي دافع يكون عن جد بدي أعمل هالشي. فمثلا إذا أنا بدي طور مهارة الاستماع الفعال، حكينا قبل عن الاستماع الفعال، رح أترك لكم الرابط بالوصف. فمثلا إذا بدي أنا نمي مهارة الاستماع عندي، أنا بعرف ليش، مثلا مشان تساعدني على التواصل مع العالم اللي حوالي. بعرف الطريقة، قريت كتير كتب وحضرت كتير فيديوهات كيف بينموا الاستماع الفعال، بس ما بحس إنه عندي الرغبة لحتى استمع للآخرين، ما كتير بحب. بهي الحالة الاستماع الفعال ما رح يصير عادة عندي أبداً. لازم نحط ببالنا إنه المعرفة، المهارة والرغبة لازم يكونوا هن 3 موجودين لحتى نقدر نبني عادة إيجابية. وهلأ بنجي للنقط الكتير مهمة ببناء العادات. أول شيء لازم نعرف إنه العادات بتنبنى بالتكرار، مثل ما حكيت بالحلقة الماضية قوة العادات، كمان رح أترك الرابط بالوصف. العادات هي سلوك بس نعمله بشكل متكرر، مع الوقت بيصير فعل معتاد بنعمله بدون جهد وحتى بدون تفكير. فلازم نعرف إنه التكرار هو أساس بناء العادات. وهلأ بنجي على الفكرة الثانية واللي هي كتير مهمة، إنه لازم نبسط العادة. أحياناً لما بنجي بدنا نبلش نبني عادة جديدة فمنكون كتير متحمسين. نبلش مثلاً إذا أنا بدي دخل رياضة بروتين حياتي اليومي، بلش بقول من بكرة بدي بلش 2 رياضة كل يوم. خلينا نبلش بخطوات صغيرة. ليش لبلش ب2 رياضة كل يوم إذا فيني بلش ب10 دقايق أو حتى ب5 دقايق وزيدهم شوي شوي؟ لأنه لازم نعرف إنه السبب الرئيسي اللي بيخلينا ما نكمل بالخطة اللي حاطينها هي إنه نحن بنتعب أو بنمل بسرعة. فلهيك خلينا نبلش بخطوات صغيرة ونبني مع العادة الالتزام شوي شوي. ما في داعي من أولها نحط كل جهدنا وكل طاقتنا فبعدين نحس حالنا ما بقى قدرانين نكمل. لهيك لا تركزوا على النتيجة أول شي، خلينا بالبداية نثبت العادة. وهون في سؤال كتير مهم، قديه بدها العادات لتتثبت؟ في كتب بتقول 21 يوم وفي كتب بتقول 66 يوم وكتب بتقول 90 يوم. أنا برأيي ما في قاعدة ثابتة، هذا الموضوع بيختلف من شخص لشخص ومن عادة لعادة. في عادات تكوينها أو كسرها أسهل من عادات تانية، فخلينا وسطيا نعتبر إنه بدنا شهر لحتى نثبت أي عادة. وهلأ بنجي على النقطة الثالثة اللي هي كتير مهمة. بتصير معنا كتير إنه نضعف ونكسر الخطة مرة، فمنحس حالنا إنه فشلنا وما قدرانين نكمل اللي بلشنا. اللي لازم نحطه ببالنا إنه الغلط مرة لا يعني الفشل، فخلونا نكمل الخطة مثل ما كنا حاطينها ونتجاوزها لهي الغلطة اللي عملناها. بس المهم إنه ما نكرر الغلط مرتين ورا بعض، ما نكسر الخطة اللي حاطينها مرتين ورا بعض، وقتها بتصير الرجعة كتير صعبة. وبكتاب قوة العادات لتشارلز دويك بيقول إنه أي عادة إيجابية أو سلبية لحتى تتكون بدها تمر بحلقة من 3 شغلات اللي هن الإشارة أو الحافز، الروتين أو السلوك، وآخر شيء المكافأة. أول شيء الإشارة، وهي الدافع اللي بيعطيك رغبة لتعمل هي العادة، مثل مثلا توقيت معين باليوم بذكرك إنه لازم تعمل رياضة، أو مثلا إنك تحط الكتاب بمحل واضح لحتى كل ما شفته تتذكر إنه لازم تقرأ. أو أحياناً شعور مثل لما منحس حالنا مالين فمنبلش ناكل. وبعدين بيجي الروتين أو السلوك، وهي المرحلة اللي بيتم فيها الفعل اللي منستجيب فيها للإشارة، مثل إنه منبلش ناكل، منبلش نقرأ، منروح منلعب رياضة وهيك. وآخر مرحلة بتجي المكافأة، واللي هي العائد اللي بتعطينا إياه هي العادات، النتيجة اللي نحن ناطرينها. فمثلا مثل إذا عدت أكلت شوكولا أو حلو كتير فبحس مزاجي منيح مثلا. هلا على فكرة أنا عم بذكر عادات بسيطة، فكل واحد يسقط الأمثلة على العادات اللي عنده. كل واحد فينا بيعرف شو هي العادات اللي بده يبنيها وشو هي العادات اللي بده يتخلص منها. فأنا عم حاول أذكر عادات كتير بسيطة. بنرجع لموضوع المكافأة.
ممكن الأكل يخليك تحس حالك سعيد، ممكن القراءة تحسسنا برضا عن حالنا، الرياضة ممكن تعطينا شعور بالرشاقة. وين المشكلة؟ المشكلة إنه العادات الإيجابية نتائجها بتبين بعدين. يعني إذا كنا عم بلشنا رياضة ونظام غذاء صحي بتتأخر النتائج لتبين، أما العادات السلبية المكافأة تاعيتها بتبلش فوراً، منبلش نحس فيها فوراً، لهيك كتير صعب إنه نقرر نتخلص منها. وهلأ بنجي لموضوع كتير مهم، التخلص من العادات السلبية. لازم نحط ببالنا إنه ما بنقدر نلغي عادة، هيك نقول أنا خلص بدي بطل أعمل هي الشغلة وخلص حط خطة. هذا الشيء غالباً ما بيزبط. العادات السلبية لازم تتبدل تبديل، مو تنلغى إلغاء. يعني لازم نجيب عادة إيجابية نحطها محل هي العادة السلبية، هيك بس بنقدر نخلص من العادات السلبية. والقاعدة بتقول إنه لازم نحافظ على الإشارة والمكافأة ونثبتهم، ونحاول نغير الروتين أو السلوك. كيف يعني؟ رح أعطيكم مثال. شخص كل ما قعد يتفرج على التلفزيون فهو بيحب يأكل، بتلاقوه حط كيك وشوكولا وكولا وشيبس مثلا. فالإشارة أو الحافز هون هي إنه يتفرج على التلفزيون، الروتين أو السلوك هي إنه يأكل، وغالبا أكل غير صحي هو وعم يتفرج. أما المكافأة إنه يستمتع بالفرجة والأكل. فبنجي على هذا المثال، إذا هو قال خلص أنا ما بقى رح آكل وأنا عم بحضر تلفزيون أبداً، رح يحس دايماً إنه في شيء ناقص، ولهيك ما رح يقدر يكمل ورح يرجع للعادة السيئة نفسها. فلهيك نحن رح نثبت الإشارة اللي هي إنه يحضر التلفزيون، رح نخلي المكافأة اللي هي إنه يستمتع بإنه يتفرج وإنه هو عم يأكل. رح نبدل الروتين أو السلوك، ورح نفكر شو هو الروتين الإيجابي اللي ممكن نحطه. فممكن إنه يبدل نوعية الأكل بإنه يحط صحن مثلا فواكه أو خضرة أو أكل صحي من اللي هو عن جد بيحبه، وهيك بنكون حافظنا على المكافأة، وهذا الشيء اللي كتير مهم. ومع الوقت خلينا نقول بعد شهر فينا نعتبر إنه هي العادة صارت ثابتة عنده، وإنه تبدلت العادة السلبية بعادة إيجابية. برجع لنفس النقطة، أنا عم بعطي أمثلة كتير بسيطة، العادات السلبية ممكن تكون أكبر من هيك بكتير، فأنتوا أدرى بعاداتكم السلبية اللي بدكم تتخلصوا منها. وهلأ بنرجع لموضوع إنه كل الخطط بتبين كتير حلوة على الورق، بس الشطارة والتحدي وقت التنفيذ. لهيك مثل ما حكينا خلونا نبلش بخطوات صغيرة ونزيدها شوي شوي لحتى نقدر نكمل. وإذا طلعنا عن الخطة اللي حاطينها مرة عادي، خلونا نكمل عادي، المهم ما نكسر الخطة مرتين ورا بعض. وخلونا ما نركز على اللي بده يصير بكرة، خلونا نركز كل يوم بيومه. وأكيد لازم نعرف إنه تغيير العادات هو موضوع ما سهل، هو تحدي كتير كبير، بده صبر وبده جهد وقوة إرادة. والأهم من هيك إنه هو بده رغبة كتير قوية، لازم يكون عن جد بدنا، ولازم يكون عنا إيمان إنه منقدر. وحطوا ببالكم هي الجملة كتير مهمة، إذا أردت استطعت. إذا بدك عن جد تعمل شيء أكيد بتقدر. في جملة أنا كتير بحبها بتقول: إذا كنت تظن أنك تستطيع فأنت على حق، وإن كنت تظن أنك لا تستطيع فأنت أيضا على حق. الخيار لإلكم. وبالأخير تذكروا، ازرع فكرة تحصد فعل، ازرع فعل تحصد عادة، ازرع عادة تحصد شخصية، ازرع شخصية تحصد مصير. وآخر شيء لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة إذا لسه لهلأ ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم إشعار كل ما نزلت حلقة جديدة. وأنا بكون معكم مثل العادة يوم السبت الجاي، ومن هلأ لوقتها تضلوا بخير. باي باي.